الإقبال على الاستثمار في العاصمة الإدارية الجديدة في ظل الأحداث العالمية اللي موجودة دلوقتي من حروب موجودة أو مشاكل اقتصادية كبير جدا. في سنة 2022 العاصمة الإدارية الجديدة من أكتر المدن اللي على مستوى الشرق الأوسط اللي تم فيها استثمارات بملايين. خلينا أقول للمغتربين اللي عايشين بره مصر في الفيديو ده ايه اللي يخليهم دلوقتي بالاخص الى ان شاء الله افتتاح العاصمه ان هم يستثمروا في العاصمه الاداريه الجديده. خلينا احكي لكم عن اخر التطورات الموجوده في العاصمه الاداريه الجديده، وليه بنصح اي مغترب او اي جنسيه غير مصريه او حتى المصريين اللي عايشين بره مصر ان هم يستثمروا في الوقت ده في العاصمه الاداريه الجديده. العاصمة الإدارية الجديدة في الآونة الأخيرة تم الاهتمام بيها بشكل كبير جدا، وما كانتش مربوطة بالأحداث اللي حصلت من ارتفاع أسعار مواد البناء أو غلاء الدولار أو سقوط القيمة للجنيه أو حتى المشاكل اللي حصلت للكورونا في الآونة الأخيرة والحاجات دي كلها. دايما العاصمة الإدارية الجديدة ماشية بمعدل متزامن. حصل تأخيرات معينة في الانشاءات الخاصه بالقطاع الخاص، لكن في شغل موجود في العاصمه الاداريه الجديده. الدوله في الاونه الاخيره اهتمت جدا بالبنيه التحتيه اللي هتخلي كل الناس من انحاء الجمهوريه يوصلوا ويروحوا للعاصمه الاداريه الجديده بكل سهوله. شبكه المواصلات تقدمت بشكل سريع جدا، البنيه التحتيه تقدمت بشكل سريع وملحوظ جدا في العاصمه الاداريه الجديده. القطاع الخاص داخل في العاصمة الإدارية الجديدة بل حاجز أراضي في المرحلة الثانية لما يتم افتتاحها. الوزارات هتنقل خلاص آخر شهر 3 من سنة 2023 تم افتتاح أكتر من مقر في العاصمة الإدارية الجديدة زي محطة عدلي منصور التبادلية، ودي اللي هيبقى فيها محطة القطار المونوريل والال ار تي القطر المكهرب، بالاضافه كمان الى ان جزء كبير من الشوارع الرئيسيه بيتم سفلته دلوقتي. فاقدر اقول لحضرتك ان العاصمه خلاص داخله بمعدلات انشاءات سريعه جدا، ودي يعني جرايد عالميه عملت تقارير عن العاصمه الاداريه الجديده، تقدروا تدخلوا وتقروا عن تفاصيل الموضوع ده. ميزه العاصمه الاداريه الجديده لاي مغترب او اي مصري عايش بره مصر عايز يستثمر في 7 مميزات عايز اقول لحضرتك عليهم. اول ميزه ان حضرتك بتقبض بعمله غير مصريه، فبالتالي الشقه اللي كانت عامله 2 مليون جنيه بالنسبه لحضرتك هي دلوقتي عامله 1.5 مليون او مليون جنيه مصري. دي اول ميزه. تاني ميزة، مازال طرق السداد اللي موجودة مش موجودة في أي دولة موجودة على مستوى الشرق الأوسط، وهي 6 و7 و8 و9 و10 سنوات اقساط موجودة في العاصمة الإدارية الجديدة. الميزه الثالثه ان العاصمه الاداريه الجديده سنترلايز لكل الديبارتمنت. القطاع الاداري ليه اماكن خاصه بيه، القطاع التجاري ليه اماكن خاصه بيه، القطاع السكني ليه اماكن خاصه بيه. وانتوا عارفين المدن او المستثمرين الكبار لما بيروحوا يضخوا اموالهم بيستثمروا في اي بلد، من ضمن الطلبات اللي بيبقوا بناء عليها طبعا الاستشاري الهندسي اللي عمل العاصمه الاداريه الجديده راى حته زي كده. هم بيدوروا على الاماكن اللي تبقى فيها سنترلايز لكل حاجه. دي ثالث ميزه. رابع ميزه التكنولوجي المستخدمه في العاصمه الاداريه الجديده، تكنولوجي مستخدمه في مدن السمارت سيتيز، ودي كنت اتكلمت عليها في كذا فيديو قبل كده. فانت كانك في دبي او كانك في اوروبا. كل البنيه التحتيه مخططه تكنولوجيا، حتى البيلدينجز في العاصمه الاداريه الجديده موجود فيها التكنولوجي المستخدمه في السمارت بيلدينجز او السمارت سيتيز بشكل عام. الميزه الخامسه الار او اي او العائد على الاستثمار، سواء ار او اي او ار. ميزه العاصمه الاداريه الجديده انك تقدر من السنه الثالثه او الرابعه او بالكثير الخامسه انك تاجر وحدتك وتستفيد منها. يعني ما تكونش دفعت كامل ثمن الوحده اللي هتستثمر فيها، وتقدر كمان يجي لك عائد منها يغطي معاك الاقساط. يعني بمعنى ان لو في وحده ب 2 مليون جنيه او ب 3 مليون جنيه، قبل ما تكمل 100% من ثمنها انت بتكون اجرتها. بس طبعا دي ليها شروط ومعايير، والمناطق فين واشتري ازاي، ده شغل الاستشاري العقاري مع حضرتك. الميزه الخامسه اللي موجوده في العاصمه الاداريه الجديده انك انت عوامل الامان 100%.
مفيش في العاصمة الإدارية الجديدة حد خد الفلوس وهرب بره مصر مرجعش. مفيش في العاصمة الإدارية الجديدة مطور نصب على الناس وجري. في بعض المشاكل اللي اتحلت واللي الدولة ما سكتتش عليها، لكن مفيش نصب، زيرو نصب في العاصمة الإدارية الجديدة. بس طبعا لازم تبقى انت فاهم ايه الأوراق القانونية اللي انت تقدر تسأل عليها قبل ما تستثمر في العاصمة الإدارية الجديدة. الجزئية السادسة انك حضرتك الربح من الاستثمار في العاصمة والله حتى اكتر من اوروبا، اكتر من ما بتستثمر حتى في تركيا. يعني هات لي مكان تحط فيه فلوسك يتجاوز في سنة واحدة زيادة على الربح من 25 ل 30 بل 40% في بعض المناطق. يعني هديكم مثال، العاصمة الإدارية الجديدة السنة اللي فاتت كان المطور بيبيع سعر متر الشقة ب 9000 و 10000، السنة دي وصلت ل 17 18 ألف للمتر بالأرقام وبالتقارير اللي ممكن أبعتها لحضرتك وأوريك. ففي زيادة في العاصمة الإدارية الجديدة كبيرة. النقطة السابعة انك بص بقى انت جيرانك مين في العاصمة الإدارية الجديدة. اول حاجة مقر حكم مصر هيبقى من العاصمة الإدارية الجديدة. الوزارات كلها اخرها شهر 3 الجاي اللي هو 3/23 هتبقى في العاصمة الإدارية الجديدة. المنظمات او الاحياء الدبلوماسية والقنصليات والسفارات في خلال 3 سنين هتبقى موجودة في العاصمة الإدارية الجديدة. بالاضافة كمان الى ان انت هتبقى عندك مراكز مهمة جدا زي اكبر اوبرا، اكبر مركز ثقافي وفنون، اكبر كاتدرائية، اكبر مسجد، كونسبت الميجا، اكبر هايد بارك او سنترال بارك هتبقى موجودة على مستوى الشرق الاوسط. بالاضافة كمان اللي فيها مراكز حساسة جدا زي البنك المركزي، البورصة المصرية، هيبقى فيها كمان اماكن خاصة بالتحف والبازارات السياحية والاماكن الدينية. فعشان كده مصر يعني العاصمة الإدارية الجديدة تقدر تقول عليه هي مدينة كبيرة متكاملة، مش مشروع، هي مش مقتصرة على مشروع، هي مدينة كبيرة. فبالتالي السبع عوامل دول شروط مهمة جدا للي بيذاكر يعني ايه استثمار. حتى البراندات او الفرنشايز او المالتي ناشونال كامباني لما بيفكروا في الاستثمار بيعملوا دراسات. عندهم طبعا الدراسات دي بتوصل ل 34 يعني معيار منهم. انا قلت لحضرتك 7 بس كمستثمر صغير بتفكر ان انت تستثمر في وحدات في العاصمة الإدارية الجديدة. فالسبع عوامل دول مهمين جدا، وانا بشجع حضرتك انك تستثمر سواء كانت جنسيتك عربية او خليجية او اجنبية او مصرية مغتربة بره مصر، انك تستثمر في العاصمة الإدارية الجديدة. انا بصفتي السي او لشركه توب مانجمنت، احد شركات الاستثمار العقاري في مصر والتسويق العقاري في مصر والاستشارات الهندسيه والاستشارات التسويقيه. حضرتك تقدر تكلمني بعنوان اني استشاري، هقدر افيد حضرتك ازاي تشتري وفين تشتري وافضل حاجه تشتريها بالسعر او بالبادجت اللي مع حضرتك. تقدر تكلمني على الواتساب، انا وفريق العمل في شركه توب مانجمنت تحت امر حضرتك. شكرا.